هتجوزني؟ والنبي والنبي ما تقول لا، والنبي ما تقول لا، ربنا يخليك. بس انا ما عادش ليا غيرك في الدنيا، انت الحاجه الوحيده اللي في حياتي، انا محتاجاك يا حسين. طب انت عارف انه انا ما اعرفش عنك حاجه، انت ما تعرفش عني حاجه، وانا ما اعرفش عنك حاجه، وانا مش عايزه اعرف عنك حاجه. انا كفايه ان انا عارفه ان انت الملك الحارس بتاعي، انت اللي في ظهري. الدنيا كسرتني يا حسام والله العظيم، وجعتني قوي، وقفلت بابانها كلها في وشي، ما عادش فاضل غير بابك انت بس اللي منور. انت الوحيد يا عزام اللي هتقدر تقف جنبي عشان خاطري، انا محتاجاه. طب اقول لك على حاجه، انا مش عايزه منك حاجه. انت مش قلت هتساعدني؟ انا مش عايزه منك حاجه، انا عايزه حنانك بس، عشان انا اتحرمت من الحنان طول عمري والله العظيم. يعني خليك معايا، احميني من نفسي، احميني من الناس اللي حواليا. حتى لو انا يعني انا عارفه ان انا صغيره قوي قوي قوي، صغيره قوي وقليله قوي، وان انت تستاهل واحده احسن مني بمليون مره. بس وحياه ربنا والمصحف الشريف انا هبقى تحت رجلك، انا هتعلم عشانك، انا شاطره والله صدقني. يعني هي كبيره بصراحه يعني عليا قوي، عارف انت الست برضو لما تروح تقول لواحد تعالى اتجوزني، دي حاجه كبيره جدا، دي ترخص اي واحده. مش عارفه انا هعمل كده في نفسي، انا رخيصه قوي، صغيره قوي، صغيره قوي، صغيره قوي. انا حاولت اقتل نفسي، بس الدنيا مش مساعداني، انت كمان مش عايزه ترحمني، انت كمان انا صغيره قوي والله. يا ربي بقى اعمل ايه، اعمل ايه يا ربي بقى؟ علي ليلى، أنا أسعد واحد في الدنيا بجد. تخيلي عليا لما أجمل واحدة تشوفيها في حياتك تقبل إنها تتجوزني، برغم إنها عارفة حالة الزفت اللي أنا فيها دي. تصدق أول مرة أعرف كده؟ يمكن عمري ما يكونش طويل، وساعتي في الدنيا قليلة، بس أنا حاسس إن ربنا إداني كل اللي أنا حلمت بيه، حتى لو عيشه ساعات بس. أنت هتعيش يا حسام، وهتخلف، وهتربي ولادك كمان. مش معقول يعني أنت تموت وناس تانية ما تعرفش يعني ايه دنيا وحياة، هي اللي تعيش.